Alors, bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, moi, Mohamed Abchakour, j'ai compris les d'économie. Donc, on continue notre série d'explications du module d'économie monétaire. Alors, fin de la vidéo, غادي ندويو على les postes keynésiens. يعني احنا باقي في l'approche non dichotomique, pardon. Mais دابا كنا ديجا شفنا كينز، دابا نشوفو les postes keynésiens، يعني الناس اللي جاو من ورا كينز. Alors, s'il vous plaît, اللي هاربة ليه شي حاجة ما فاهمهاش داكشي اللي شفنا قبل باقي ما ضابطهاش، ما فهمش كاين مزيان، يمشي يرجع لا فيديو اللي قبل، عاد يجي يتفرج في هاد لا فيديو هادي. تري بيان. دونك سينون نكمل. الوغ لي بوست كينيزيان، دونك عندنا هاد لي دو ايكونوميست ويليام بومول و جيمس توبي. هاد لي دو ايكونوميست هما كيأيدو كينز فاش في ليدي ديال ان لا موني الي اكتيف. تري بيان. غير هما هاد لي دو ايكونوميست جابو لينا واحد حاجة جديدة. D'accord. Et ils ont critiqué, ils ont critiqué la théorie de la préférence pour la liquidité de عطالينا كينز. La préférence pour la liquidité باش نفكركم راهو من الأسباب اللي قالهم لينا كينز. قالك بأن les agents économiques ils demandent la monnaie pour soit pour un motif de transaction, motif de précaution, motif de spéculation. Très bien. Donc, les deux économistes, voilà, Keynes a démontré que la demande de monnaie pour motif de transaction ou de précaution ne dépend pas du taux d'intérêt, mais uniquement du revenu. يعني ما déjà شرحنا c'est que l'agent économique قد ما كان عنده revenu كتر قد ما كيكونسومي كتر، يعني motif de transaction وممكن épargner كتر. متفقين؟ هادشي شفناه. Mais le taux d'intérêt ما عنده حتى شي دخل في la demande de monnaie pour ces deux motifs. ما عنده حتى شي دخل في motif de transaction motif de précaution. اللي كيتحكم في هاد لي دو موتيف هو الريفوني. عندك ريفوني غتكونسومي، عندك ريفوني غتايبارني، ما عندكش ما غدير والو. مزيان. بومون لي طوبين يعني هما لي بوست كينيزيان اللي كندوي عليهم دابا جاو وبينوا العكس. قالك بينا خداو لينا واحد الموديل ديال لاجون ايكونوميك وقالك بينا ممكن تكون عندنا une relation ما بين le taux d'intérêt وما بين la demande de monnaie pour ces deux motifs، يعني transaction et de précaution. بعبارة أخرى يعني le taux d'intérêt ممكن يأثر لينا على la demande de monnaie pour ces deux motifs. هادشي شرحو لنا avec à travers un exemple اللي غادي نشوفو دابا. دونك هنا هاد لي دو ايكونوميست عطاونا واحد لو موديل ديال واحد لاجون ايكونوميك. باغ اكزومبل نقولوا بان كيشد 6000 درهم، يعني شاك موا عنده 6000 درهم. هاد 6000 درهم كيكونسوميها دورون لو موا حتى كيوصل لاخر الشهر مكيبقى عنده والو، عاوتاني كيتخلص كيكونسوميها عاوتاني كيتخلص اكسيتيرا وحنا غادي متفقين. يعني شاك موا تيكون عنده واحد 6000 درهم كيديبونس ريغولييرمون، يعني كيصرفها هادي. الوغ هاد لاجون ايكونوميك حنا كنعرفو بان لاجون ايكونوميك الي راسيونيل. راسيونيل c'est-à-dire toujours كيقلب على انه يماكسيميزي لو بروفي ديالو لا رونطابيلتي ديالو يربح كثر. دونك الى هاد لاجون ايكونوميك كان راسيونيل ممكن يفكر في واحد الحل، غادي يقول ممكن انني يقسم لو سالير ديالو لجوج، يعني كان الجوغ الاولى غيكونسومي 3000 درهم وغتشيط ليه واحد 3000 درهم. هاديك 3000 درهم اللي غادي تشيط ليه داكوغ ممكن يدير بها ان انفستيسمون، ممكن يربح منها فلوس. دونك كيفاش غادي يربح فلوس؟ باغ لاشا دي تيتر، يعني يشري دي زوبليغاسيون مثلا ولا دي بون دو تريزور. داكوغ يشري دي بون دو تريزور مثلا، حيت هادو دي كينيزيان افضل تيتر كانوا كيصرحوا به هو لي بون دو تريزور. تري بيان. Alors, داكشي اللي قالوا لنا هنا، قال لك l'agent économique pense qu'il peut rentabiliser mieux son salaire en achetant des titres pour la somme d'argent qu'il va dépenser pendant la deuxième quinzaine du mois. كيف ما قلنا هذا هو الشهر، هو غيقسم الشهر ل 15 يوم الاولى 15 يوم الثانيه. 15 يوم الاولى غادي يكونسومي فيها 3000 درهم وغادا تشيط ليه 3000 درهم. هذيك 3000 درهم اللي غادا تشيط ليه
غادي يدير بها واحد لانفستيسمون، غيشري بها دي بون دو تريزور بوندون 15 جوغ الاولى، متفقين؟ ملي غتقاداو ليه الفلوس غيبيع دوك لي بون دو تريزور باش عاوتاني السالار ديالو يولي 3000 درهم بقى يكونسومي ويا غادا. دونك لاجون A peut acheter des titres pour un montant équivalent à 3000 dirhams حيت هو قسم السالار ديالو على جوج pour une durée de 15 jours. يعني هنا هو ملي شرا دي بون دو تريزور غيربح عليهم واحد لانتيري. دونك سي لو طو دانتيري mensuel يعني ديال الشهر كامل égal à 3%, l'agent retirerait un gain de 3000 dirhams fois شحال fois 3% اللي هو لو طون دانتيري. هذه هي لا سوم كي a investi. Le taux d'intérêt هو شحال هو 3%. Et bien sûr هذا c'est un taux mensuel alors que هو شحال انفيستي هاد الفلوس، يلاه انفيستيهم 15 جور. دونك اش نضربهم في 1 sur 2 اولا باش تضربهم في 10 على في 15 على 30 حتى هي بحال يعني الشهر فيه 30 يوم هو انفيستيهم غير 15 جور بحال 1 sur 2 بحال 15 sur 30 بحال يعني غيربح واحد 45 درهم، متفقين؟ الوغ هذا لاجو ايكونوميك، هذا ليكزامبل الاول مزيان. دونك شوفوا نفس لاجون ايكونوميك فكر عاوتاني وقال بان ممكن يربح اكثر، يعني شنو لاجون ايكونوميك مهم بونس qu'il peut gagner plus avec l'augmentation du taux d'intérêt. يعني الا طلع لو طو دانتيغي اولا كاع ما يطلعش ماشي مشكل. دونك اون اشتون دي تيتر بور 4000 درهم. يعني شنو قال انا اوليو هاد لاجون ايكونوميك في بلاصه ما يقسم السالير ديالو على 2 دابا غيقسمو على 3، داكوغ على 3. دونك يعني شنو غادي يدير؟ غيولي 10 غيقسم الشهر ديالو على 10 ايام، 10 ايام الاولى 10 ايام الثانيه و10 ايام الثالثه. دونك فهاد 10 ايام الاولى غيحتاج فيها 2000 درهم بوغ لا كونسوماسيون. دونك هادي اللي غيكونسومي في هاد 10 ايام الاولى. وشحال غتشيط ليه من 6000؟ غتشيط ليه 4000 درهم. دونك يعني اش غيدير في هاد 4000 درهم؟ غادي انفيستيها في نفس لا بريود. يعني ها هي 2000 درهم راه كي كونسوميها، 4000 درهم غادي انفيستيها عاوتاني في هاد لي دي جو. دونك يعني شنو غتكون عنده واحد 4000 درهم فوا 3%. يعني الا قلنا بان لو طون دانتيغي بقى هو داكوغ، وغادي يكون احسن الا طلع معنيناش. دونك لو طون دانتيغي هو 3% داكوغ فوا شنو فوا 1 sur 3. علاش؟ باسكو هو يعني قسم الشهر ديالو على 3 وهذا سي ان طون مونسيوال. دونك انا سوا نديرو 1 sur 3 ولا 10 sur 30 اللي بغيتو، يعني 10 ايام من الشهر كامل مزيان. دونك شحال تعطي 40 درهم. من بعد في هاد لي دي جوغ الاولى ناض قادر هاد 2000 درهم شنو يحتاج عاوتاني باش يكمل الشهر. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يكونسومي، غادي يبيع داكشي اللي انفيستا مثلا نهضر 4000 درهم، غادي يبيع دوك لي بون دو تريزور اللي شرا باش يولي عنده عاوتاني واحد لو صالير ديال شحال، ديال 4000 درهم. غير هو غيحتاج غير 2000 غادي يكونسوميها وغتبقى ليه 2000 ممكن عاوتاني انفيستيها في هاد لا بيريود هادي الثانيه، متفقين؟ دونك هي عاوتاني في هاد 10 ايام الثانيه غادي انفيستي 2000 درهم فوا 3% فوا 1 sur 3 شحال تعطي 20 درهم. في هاد 10 ايام من هاد السيريه هاد 10 ايام الثانيه داكوغ شحال باقي ليه؟ دونك منساوش هو هنايا كان تيضرب 4000 كونسومو منها 2000 وشرا 2000 ديال لي تيتر. دونك يعني في هاد 10 ايام الثانيه غادي يبيع لي تيتر اللي شرا شحال 2000 وشحال غينفيستي زيرو حيت مبقى ليه والو. داكوغ مبقى ليه والو. دونك هاديك 2000 اللي بقات هي اللي غيكونسومي بها هنايا، متفقين؟ دونك يعني اون توتاليتي في الشهر كامل شحال غادي يربح؟ مني انفيستا في 10 ايام الاولى يربح 40 درهم، مني انفيستا في 10 ايام الثانيه يربح 20 درهم. دونك يعني في الشهر كامل شحال ربح 60 درهم. الوغ في ليكزومبل الاول شحال كان عندنا؟ كانت عندنا 45 درهم. يعني هنا شنو ممكن نقولوا؟ بان هاد لاجون ايكونوميك تو سامبلومون قدر انه يربح اكثر. علاش قدر انه يربح اكثر؟ باسكو
il a investi plus d'argent. Donc, اللي ممكن نفهمو من هنا سي كو لو طون دانتيغي يقدر انه يلعب واحد الدور فاش في لا ديتيرميناسيون ديال لا سوم ان كونسوم. يعني شنو؟ يعني لو طون دانتيغي هنا لعب واحد الدور في موتيف دو ترانزاكسيون. يعني شنو؟ يعني لاجون ايكونوميك ولا كيحدد شحال غادي يكونسومي سوغ لا باز ديال لو طون دانتيغي. يعني الا كان لو طون دانتيغي شاف راسو غيربح اكثر غيولي كونسومي قل. داكوغ، يعني كينقص من الفلوس ديالو. داكوغ، غنشوف في ليكزامبل الاول شحال كونسوما. كان تيكونسومي 3000 درهم وتي انفيستي 3000 درهم. متفقين؟ الوغ مي ملي شاف راسو ممكن نربح اكثر، ممكن نربح اكثر. داكوغ، شنو قال غنكونسومي قل ونانفيستي اكثر. يعني شنو؟ يعني بلا كيكونسومي غير 2000 وانفيستا 4000 درهم في الاول. متفقين؟ يعني شنو؟ يعني هنا لو طون دانتيغي ولا هو اللي كيحدد شحال هاد لاجون ايكونوميك غادي يخبي ديال الفلوس بور موتيف دو ترانزاكسيون بور كونسوماسيون، وشحال بور انفيستيسمون، شحال غادي يشري به ديال لي تيتر. متفقين؟ دونك لاحظنا بان لو طون دانتيغي واخا ما طلعش بقى غير هو ولاجون ايكونوميك يعني غير زاد المونطون ا انفيستير يربح اكثر. وهاد الحاله ممكن انه الا طلع لو طون دانتيغي ممكن انه ماشي يقسم الشهر ديالو على 3، ممكن كاع يقسم الشهر ديالو على 6. متفقين؟ يعني مثلا يدير كل 5 ايام غادي يبقى يصرف فيها مثلا 1000 درهم وينفيستي لو ريست، عاوتاني 1000 درهم وينفيستي لو ريست وهي غادا. متفقين؟ دونك لا كونكلوزيون من هادشي كامل شنو هي؟ c'est que à partir de leur modèle, donc plus le taux d'intérêt augmente, plus le montant désiré des encaisses monétaires diminue. يعني شنو؟ قد ما لو طو دانتيغي طلع قد ما لاجون ايكونوميك غيحاول يقلب على انه يخبع فلوس كثر ويكونسومي اقل، يعني يخبع فلوس بوغ لانفستيسمون بيان سور. ها هي اي انفيرسيمون. داكوغ، اولا العكس، ملي لو طو دانتيغي تيطلع نقص يعني ما عندوش ربح انه ينفيستي، دونك غادي يبدا يكونسومي فلوسو ويخبع اقل. دونك باغ كونسيكون يعني لا كونكلوزيون من هادشي كامل هاي il existe une relation négative entre le taux d'intérêt et la demande de monnaie pour motif de transaction et de précaution. يعني tout simplement راه هاد les postes keynésiens à travers هاد لو موديل بينوا بان كاينه une relation مالها relation اللي هي ما بين لو طو دانتيغي وما بين لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون اي دو بريكوسيون كاينه. اش من نوع ديال غولاسيون؟ اون غولاسيون انفيرس ou bien une relation négative, c'est-à-dire négative, c'est-à-dire que il a le taux d'intérêt, la demande de monnaie pour motif de transaction ou bien de précaution بحال ممكن نشرحهم le même modèle. d'accord راها كتنزل. d'accord يعني كاينه une relation négative بعبارة أخرى. donc هنا il démontre aussi donc la relation entre le taux d'intérêt et la demande de monnaie pour motif de transaction ou bien de précaution. Alors là on reprend la même idée. D'accord, très bien. هاد الموديل اللي عطاونا هاد لي دو زيكونوميست كيتسمى يعني لا تيوري كتسمى لا تيوري du portefeuille. un portefeuille يعني tout simplement c'est que لاجون ايكونوميك ديما تيكون عنده دي زاكتيف مونيتير اي دي زاكتيف نون مونيتير بحال كيف ما قلنا فهاد لو موديل اللي دوينا عليه دابا. كاينين دي زاكتيف مونيتير يعني فلوس ليكيد، دي زاكتيف نون مونيتير ستادير دي تيتر. متفقين؟ دي تيتر. الوغ علاش لاجون ايكونوميك كيدير هاد لا ديفيرسيفيكاسيون، كيدير شويه هكا وشويه هكا pour se prémunir contre le risque, pour se protéger contre le risque. ديما لو ريسك كاين. لو ريسك ديالاش هاد لو ريسك؟ هو لو ريسك ديالاش دانفلاسيون مثلا، او لو ريسك ديال بيرت دو كابيتال مثلا. دوك لي تيتر سوبوزون دوك لي تيتر المهم les bons de trésor ce sont des titres اللي هما garantis، mais supposons qu'on اشترى des actions
alors on a inscrit des actions هنا les actions ممكن انه يخسر فيهم مزيان دونك الا خسر في هذوك les actions خصو يلقى فلوس اخرين محطوطين يعني هما les actifs يعني فلوس ليكيد داكوغ لارجون ليكيد دونك اولا مثلا الا جات الانفلاسيون ديك لا بارتي ليكيد ديالو الفلوس كيفقدوا القيمه ديالهم الوغ مي لي تيتر كيطلع لا فالور ديالهم مثلا داكوغ دونك هنا يعني ديما هو خصو ياخد بعين الاعتبار لو ريسك وديما يحط diversifie son portefeuille. Donc, on a diversifié le portefeuille ديالو. Dans ce cas, ما يكونش عنده يعني crainte من le risque. بالعكس غتكون عنده واحد l'assurance contre ce risque. متفقين؟ Alors, كيف ما قلنا, donc les agents économiques vont chercher à maximiser le rendement. كيف ما شفنا هنايا l'agent économique في الاول كان كيربحها 45 درهم مي دابا ولا يقدر يربح 60 درهم d'accord donc il maximise le rendement et minimiser les risques d'accord pour cela ils vont faire un portefeuille qui correspond à un portefeuille systématiquement diversifié avec un choix optimal كيف ما قلنا l'agent économique toujours à se diversifier le portefeuille ديالو علاش باش ما يطيحش في لو ريسك مزيان الوغ هادشي اللي كاين pour les postes keynésiens alors j'espère que vous avez bien compris alors حوايج اللي خصنا نركزوا عليهم داكوغ فهاد لابور هذا سي كو لي بوست كينيزيان كيتعارضوا مع كينز فواحد ليدي سي كو تيقول بينا متفقين معاه في موتيف دو سبيكولاسيون سي كو كاين اون ريلاسيون انفيرس ما بين le taux d'intérêt ou le motif de spéculation هادي ما كاينش مشكل ولكن هما فين ما كيتفقوش معاه في motif de précaution et de spéculation et de transaction ما كيتفقوش معاه في هاد لي دو علاش باسكو كيما شفنا هما بينوا اترافير لو موديل ديالهم اترافير ليكزامبل ديالهم بان ممكن تكون واحد الريلاسيون انفيرس ممكن ان لو taux d'intérêt ياثر على لا demande de monnaie pour ces deux motifs هما transaction et de précaution وعاد زيادة على ذلك فهو ممكن كاين une relation il y a inverse entre le taux d'intérêt et la demande de monnaie pour ces deux motifs alors que 15 قالك بان le taux d'intérêt ما عندوش بتاتا تأثير على هاد لي دو موتيف داكوغ داكشي علاش هما في لي كريتيك اللي عطاو 15 قالك بان 15 il a exclu toute possibilité de diversification du portefeuille. Ou là, il a exclu la stratégie de diversification du portefeuille par un agent économique. يعني l'agent économique il a مشى فكر وديفيرسيفيا كيف ما شفنا هنا في هاد لي زيكزامبل ديفيرسيفيا لو بورتفوي ديالو يعني ولا كيخبع واحد لابارتي كيخليها فلوس يعني مونيتير وواحد البارتي كيردها نون مونيتير يعني كيشري بها دي تيتر دون سو كا ممكن انه يربح يستافد من لو طون دانتير متفقين Alors, alors j'espère que vous avez bien compris et Inch'Allah, la vidéo prochaine, on va l'approche monétariste de la demande de monnaie. Et merci.